خميس. شوف الظلمة، احنا بالكورنيش نركب. يوم 3 ولا 2؟ 3/2/2022 خميس. هسه الساعة 10:21 ليلا. هرولة اليوم، ضاحية اليوم. جاي نهرول الظلمة، منورين احنا يا حظي. تابعونا ورجعنا لكم وبالهرولة وبالركض ونركض ونهرول ونركض ونهرول. هذا الكورنيش، شارع الكورنيش، وهرولة وفراس لابس القناع ويهرول. قناع اللياقة البدنية. تحياتي لكم، تابعونا على اليوتيوب. يلا bye bye، ودعناكم.